يا عم ناصر يا اخي الخلطه اللي جبناها لك يعني حق الصدر وحق الكتمه وحق السعال كيف شفتها؟ كانت ممتازة ممتازة بحق يعني صدق. يعني في كم استخدمتها؟ استخدمت تقريبا حوالي اسبوع وشوية، لكنها كانت من اليوم الثاني تأثيرا. ما شاء الله يعني بالسرعه هذه. سبحان الله. يعني يوم شليتها اول مره كانت متخوف؟ لا ما كنت، ما فيش عندي اصلا مصداقية ولا تصديق للعشاء بس. ولا قدك يعني قد خلاص يأست؟ لكن هذه قلنا نجرب تجربة يعني من باب التجارب. وكيف جت التجربه؟ لكنها كانت تجربة ناجحة صدق. 100%. ممتازة جدا. شوف هذه امانه ما تشتشل لا الحبايب. اله الا الله. بالنسبة لحق الصدر صدق كانت ممتازة ما جدا. شاء الله يعني ممتازه. حتى صاحبك اللي جبت له الثاني كيف؟ حتى الان اتصلت فيه امس، قال لي حتى الان النتائج ممتازة جدا معه. ولا كان تعبان يعني؟ كان تعبان جدا بالنسبة لصدره. السعله وش السؤال؟ ضيق التنفس زي التكتم زي كتمة. ما ياخذ نفسه بشكل كافي يعني هذه. لكن الان الحمد لله الان بيقول لي انها ممتازه حتى الان. يعني جد. يبدو انه فيها ماده توسع الشعب الهوائيه. ما شاء الله يعني عالج 100%. ان شاء الله. يعني اليوم جد تقدم الشكر للمغربي. الله اشكرك. امانه. حبايبي ما المغربي ما اعرف. الله يحفظك. يعني انه بدي منتجات حاليه. ان شاء الله. ان شاء الله جزاك الله خير وان شاء الله كل من شافك يدعي لك يدعي لنا. قول ان شاء الله. شكرا جزيلا. جزاك الله خير يا طيب. شكرا ألف جزيلا. شكر. الله يكرمك. امين وياك ان شاء الله.